الدخول المدرسي على الابواب. جبت لك 3 الاقتراحات للفطور ديال الصباح، صحيين وكلهم لذاذ، والاهم حسن اللي كيتباعوا على برا. الا كنتم مازال ما مشتركينش في الصفحه، اشتركوا باش يوصلكم دائما الجديد. نبداو على بركه الله. عندي هنايا 300 غرام ديال الكاوكاو، كنديرو يتحمر. الا ما عندكمش اير فراي تقدروا تستعملوا غير المقله، وكنحمروا مزيان. كنحيد له القشره ديالو، واخا تبقى واحد شويه ديال القشره راه ماشي مشكل، حتى هي فيها الافاده. كنطحنو مزيان وكنزيد نطحنو حتى كيبدا يتعلق. يقدر يطلق لينا حتى الزيت، حنا ما بغيناش نوصلوا لديك المرحله. وكنضيف ليه شويه ديال العسل على حسب الحلاوه اللي بغيتو، وكنزيد شويه ديال زيت الزيتون. كنخليه على هذا الشكل هذا، راه مازال كيزيد يختار. وكنديرو في شي قرعه كما شفتوا، راه كيبقى كيختار. واخا كتشوفوه بحال هكا يا جاري، راه من بعد كيولي عاقد. هنا حصلنا على كاوكاو مطحون صحي وعنده فوائد كثيره. ندوزو دابا للاقتراح الثاني. عندي هنايا 300 غرام ديال اللوز، تقدروا ديروا اكثر ولا تقدروا ديروا حتى قل. كنحمروا مزيان، تقدروا تحمروا في الفران ولا في شي مقله. وكنطحنوا حتى هو كما طحنت الكاوكاو، كنطحنوا مزيان وكنخليه حتى كيزيد يتطحن ويبدا يطلق لينا في الزيت ديالو. انا خليته حتى وصل لهاد المرحله هذه، تقريبا راه طلق واحد شويه ديال الزيت. وزدت عليه نص كاس ديال زيت ارغان. الا كان متوفر، ما كانش متوفر تقدروا تضيفوا زيت اخر كما كان، بحال زيت الزيتون مثلا. والحلاوه كتبقى على حساب الذوق. واستعملوا العسل اللي يكون طبيعي، يكون مزيان، باش هكايا نعطيو لوليداتنا شي حاجه اللي تنفعهم في الصباح، وشي حاجه اللي صحيه احسن من داكشي اللي كيتباع على برا. والنتيجه كما كتشوفوا راه كيبان كيشهي، راه كيجي اكثر من رائع، لذيذ وصحي. املوا راه ما كاينش محسن منه في الفطور ديال الصباح. ندوزو للاقتراح الثالث اللي فيه 200 غرام ديال الزنجلان و100 غرام ديال اللوز، حتى هما حمرتهم غير في المقله وخليته حتى تطحن مزيان وطلق ليا شويه ديال الزيت. كما كتشوفوا راه فيه الزويد ديالو. الزيت ديال الزنجلان راه ما كاين محسن منه. ضفت عليه معلقه كبيره ديال الكاكاو، وضفت عليه 50 غرام ديال الشوكولاط دايب اللي تيكون نوعيه جيده. وكنظن هذا هو الاقتراح اللي غادي يعجب الوليدات بزاف، لان فيه المذاق ديال الشوكولاط. غير جربوا ليهم هاد الاقتراحات على حسابي، راه غادي يوليو يفطروا لكم وفطور صحي. هنا خلطته مزيان، ما ضفت ليه لا زيت لا حتى حاجه، غير هذاك الشوكولاط مع دايب راه. والزيت ديال الزنجلان خلاه جا على هاد القوام كما كتشوفوا. اقتراحات كلها صحيه وكلها فيها منافع. وهنايا غنكون وصلت معكم لاخير الفيديو. نتمنى يعجبكم الاقتراح ديال اليوم وتكونوا استفدتوا منه ولو القليل. ولا فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله.